ارتشواجري. واد يا عبده، الحق يا دي عبده، ابوك بسرعه. ماله يا ماما؟ مش عارفه ماله والله، كل ما اقول له على حاجه يقول لي انت شواجري انت شواجري، مش عارفه ماله كده. تعالوا شوفوا ماله. ايه ده بجد؟ يا نهار اسود. اتى مونتو اتى شاندر ما يهولتي بابا ارتشواجري. لا يا ماما، بابا مش كويس، احنا لازم نرن على الدكتور حالا يجي يشوف. طب اعمل اي حاجه، اتصرف. حاضر، انا هرن على الدكتور اهو. ممكن تقولوا لي الحاله اللي عندكم بتشتكي من ايه؟ مش عارف يا دكتور والله، بس هو بابا جوه قاعد في الاوضه، كل ما حد يخش عليه او يكلمه يقول له ايه ده، ايه ده مونت، بيقول حاجات غريبه كده يا دكتور، مش عارفين ماله في ايه. طيب تمام ما تقلقوش، هو فين؟ هو جوه في الاوضه يا دكتور. طب تمام مش عايزكم تقلقوا خالص، انا هخش اشوفه وان شاء الله خير ان شاء الله. انا خايف قوي يا دي عبد لا يكون ابوك جرى له حاجه. ما تقلقيش يا ماما، والله الدكتور ده كويس وان شاء الله هيعالجه. اهو الدكتور خرج اهو. ايه يا دكتور، ايه الاخبار؟ ارتشواجري ارتشواجري.